يابا الله يديم لمتكم اهل البصرة، وتحياتنا لكل اهل البصرة من الصغير للكبير. انت ما تقول ايش تريد من ابو جنة؟ من ابو جنة نريد ستوته. بس ستوته. ستوته عمل كذا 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 اشاعات، ماكو ستوته. والله هذا سويج الستوته ولوه. ماكو. على عنادك هذا سويج الستوته لوه. ما صدق. والله على عنادك هذا سويج الستوته، على عنادك هذا سويج الستوته. تعال تعال وياي، هاي احلى ستوته لوه. من هالعين ومن هالعين ابو جنة جاب لك الستوته يا حسين، من هالعين هالعين ومن هالعين ابو جنة أبو جاب لك جنة. الستوته يا حسين. يلا اركى ابيها، يلا اركى ابيها، وصلني انا بيها، وصلني انا بيها. على عنادك، يا على حسين عنادك. ويا حسين انت الضوء اللي بالعين، يا حسين ويا انت الضوء اللي بالعين. يا الوعد وعدك وين، يا الوعد وعدك وين؟ الا من سنة ولا سنتين، يا الوعد وعدك وين يا الوعد وعدك وين؟ شو تقول لابو جنة؟ كلام واحد. تحياتي لابو جنة، وصلت الستوته، وشكرا يا ابو جنة على هاي المطيه مال الستوته. ابو جنة شنو؟ واحد عراق وانت؟ واحد بصره. انت هم واحد عراق، وتحياتنا لكل اهل البصرة. مبروك يا حسين، مبروك يا حسين، ريحة ورد العنبر ستوتة طق هالبنشر، ريحة ورد العنبر ستوتة طق هالبنشر، واليوم للظل حاير اجاك رائد طاير، واليوم للظل حاير رائد جاك طاير، رائد اليوم ويانا حسين ناوشني الصبانه، رائد اليوم ويانا حسين ناوشني الصبانه، واللي يحتاج قص لسانه حسين يا حسين ابتر بيها ازين، حسين دمه خفيف راح يفلغ بيها فوق الرصيف. دوي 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 شاصي مالها من لوي، دوي دوي دوي. الف مبروك، وان شاء الله يشوف خيرها، وان شاء الله كل ايامك فرح. تستاهل. تستاهل.